السلام عليكم الوليدات لاباس عليكم بخير هانيه نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. Donc on va passer à nouvelle leçon, c'est les quadrilatères particuliers. هنايا on va parler de trois types de quadrilatères particuliers. علاش particulier car هما فيهم دي بروبريتي عندهم دي بروبريتي particulières. داكشي علاش غادي نهضروا عليهم هما 3. Donc on a le premier c'est le rectangle et le deuxième c'est le losange et le troisième c'est le carré. المستطيل والمعين والمربع. Donc on va commencer. Voilà. Définition numéro 1. Le rectangle. Qu'est-ce qu'un rectangle? أشنا هو المستطيل؟ Le rectangle est un parallélogramme qui a un angle droit. هذه معروفة هذه. Un parallélogramme qui a un angle droit. بعدا premièrement c'est qu'on parallélogramme. مزيان هذه فرصة باش نقولوا باللي راه كاع هادو اللي غادي نشوفوا دابا راه سو سون دي باراليلوغرام كلهم راه كيفيريفيو لينا لي بروبريتي ديال لو باراليلوغرام اللي شفنا في الدرس الفايت. راه يمكن لكم ترجعوا للقناه وغادي تلقاو البلاي ليست اللي فيها كاع داكشي ديال كاع الدرس وديال لوسون ديال لو باراليلوغرام. Donc le rectangle est un parallélogramme premièrement qui a un angle droit اللي عنده واحد الزاويه قائمه. Voilà. Exemple. Parallélogramme qui a un angle droit en A. هو هذا اللي غادي تشوفوه هنا شفتوه. دابا عندنا واحد لو باراليلوغرام هنا نسيت لكم واحد سوا ان باراليلوغرام qui a un angle droit en A. Pardon. Donc هنايا عندنا واحد لو باراليلوغرام A B C D. Voilà. C'est bien. Et ce parallélogramme a un angle droit. عنده واحد l'angle droit واحد زاوية قائمة. Donc اش غيكون هذا selon la définition numéro 1. Donc غادي يكون un rectangle. Voilà. Donc ABCD est un rectangle. Très bien. Remarque importante numéro 1. Toutes les propriétés du parallélogramme s'appliquent au rectangle. كيف ما قلنا ديك الساعة. كاع les propriétés اللي شفنا في le parallélogramme. Les propriétés du diagonale, la propriété du côté opposé, la propriété des angles opposés, la propriété des angles consécutifs. كاع داكشي اللي شفنا كاع دوك لي بروبريتي راه غادي يكونوا on peut les s'appliquer au rectangle في هذا لو ريكتانجل هذا في المستطيل. تري بيان. صا فو دير كوا هادشي يعني هذا لو ريكتانجل راه كيفيريفي لينا هادشي يعني اش لي دياغونال غادي يكون عندهم لو ميم ميليو يعني لي سو كوب اون لور ميليو. لي كوتي اوبوزي غادي يكونوا ايزوميتريك ايغو. تري بيان. وحتى لي زونغل اوبوزي كيفاش غادي يكونوا حتى هما ايغو ايزوميتريك. فوالا. وغادي يكون عندنا لي زونغل كونسيكوتيف غادي يكونوا سوبليمونتير يعني لا سوم ديال لي ميزور ديالهم يتيغالا 90 دوغري 90 درجه. بروبريتي نيميرو 1 بروبريتي دي دياغونال بروبريتي ديريكت. فوالا. هنايا كنهضروا على لا بروبريتي ديريكت يعني راه كاينه وحده اخرى سميتها ريسيبروك. دابا هادي كنمشيو ديريكت كيكون عندنا ان ريكتانجل وغادي نلقاو شي حاجه ياك. وشنو هي ريسيبروك؟ ديك الحاجه غادي نطلقوا منها باش نلقاو ان ريكتانجل. هادشي اللي كنستعملوا في لي ديمونستراسيون في لي زيكزيرسيس. سي ان كوادريلاتير ايت ان ريكتانجل الا كان عندنا واحد لو كوادريلاتير ان ريكتانجل الوغ لو كوادريلاتير شي تلاميذ راه كيسولوا على شنو هو لو كوادريلاتير. لو كوادريلاتير راه جبناه من لو نومبر 4 كار هذا كيكون هو واحد لا فيغور بلان اللي كتكون في البلا بحال هكا كنرسموها في السبوره باغ اكزومبل ولا في الورقه بلان اي وكيكون عندها شحال من سومي 4 سومي. داكشي علاش كنقولوا هنايا كوادريلاتير او بيان 4 كوتي او بيان 4 اونغل. ايت ان ريكتانجل يعني مستطيل. الوغ اش غادي يوقع؟ toujours si diagonales ont même longueur. صافي سي بيان. Voilà, donc il y a un rectangle, alors si diagonales ont même longueur. غادي نمشيو لا بروبريتي ou bien l'exemple غادي نشوفوا واحد l'exemple صغير. Voilà, عندنا هذا ABCD est un rectangle. Alors كيفاش غيكونوا لي diagonales AC et BD؟ AC est égal à BD. Si ABCD est un rectangle, alors AC est égal à BD. Voilà. Propriété numéro 2.
بروبريتي دي دياغونال شوفوا معايا هنايا ريسيبروك بروبريتي ريسيبروك. دونك هنايا في الاولى قلنا الا كان عندنا ان ريكتانغل الوغ سي دياغونال سون ايزوميتريك سون ايغو سون دو ميم لونغور. هنايا دابا العكس، الا كان عندنا واحد لو كوادريلاتير كيلكونك الوغ سي دياغونال الا كانوا سي لي دياغونال سون دو ميم لونغور او بيان سون ايزوميتريك الوغ كي غيكون هذا لو كوادريلاتير هذا غادي يكون ريكتانغل. برافو عليكم. Si les diagonales d'un parallélogramme ont même longueur, alors c'est un rectangle. صافي سي بيان. برافو عليكم. وهذه هي اللي كنستعملوا في لا ديمونستراسيون، ردوا لي البال حتى هي راه هي تري امبورطونت. وغادي نمشيو لابليكاسيون. Soit ABC, un triangle rectangle en B et au le milieu de AC. Tracé B ou bien D, le symétrique de B par rapport à O. Deuxième question, montrer que ABCD est un parallélogramme. Troisième question, montrer que ABCD est un rectangle. هادشي اللي عندنا بالنسبه لهاد لابليكاسيون هادي. اش غطبقوا في هادي؟ اون فا ابليكي. علاش كتسمى ابليكاسيون؟ يعني غادي نابليكيو فيها، غادي نطبقوا فيها داكشي اللي شفنا دابا، غادي نطبقوا غير لا بروبريتي 1 ولا لا بروبريتي 2. صافي سي بيان. دابا هنايا تراسي لو سيميتريك، ها هي دي راه كتعرفوا لا سيميتري سونترال. مونطري كو ا بي سي دي ايت ان باراليلوغرام. شوفوا شنو غادي ديروا ديما الا لقيتوا لا سيميتري سونترال عرفوا بلي راه غالبا غادي ديروا لي دياغونال. برافو. مونطري كو ا بي سي دي ايت ان ريكتانغل. دونك شنو كاين هنايا؟ دونك غادي نديروا لا ريسيبروك، لا بروبريتي ريسيبروك اللي قال لنا مونطري كو سي ان ريكتانغل. ماشي عندنا لو ريكتانغل وغادي نخرجوا منه لي بروبريتي، لا. دابا حنايا عندنا شي حاجه الفوق وخصنا نبينو ou bien il faut montrer que c'est un rectangle. Donc c'est facile de montrer que le quadrilatère ABCD est un rectangle. هاد l'application هادي اللي كتشوفوا دابا لا كوريكسيون ديالها غادي ندير ليها فيديو ديالها خاص باش نديطايو فيها مزيان. يلا ما تنساوش ديروا ابوني لاشين ديالنا، وما تنساوش تبارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم مع لي زيليف الاخرين باش كلشي يستافد ان شاء الله. يلا السلام عليكم والله يعاونكم.